قسما بالله حتى ندخل معاه موس موس. ما قلتهاش، قلتها قبل ما يضربهم. هو زيغ انت كان مع كازاويه في اتصال دائم وفي لقاءات، كان كيتلاقاها في الواقع، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة، وكانت كتخويلو المزيوده، وجاب معاه واحد جوج عناصر داروا une petite infiltration، وعاود غيجمعوا المزيوده وغادي يرجعوا للور. فين هما؟ بح مشاو كيسبوا فيا ويسبوا في والديا، قالوا هادو مناضلات من اجل شرف المراة المغربية. ما خلاوليش في العرض ديالي والدي، قالوا صافي هادو ديالنا. هما كانوا كيديروا لهم داك الساعة حيري ميري، هذاك هو السحور اكولايور. شتي السحور هو اللي دار لكم بوشعيب، اما داك التخربيق ديالك، داك التخربيق ديالك، المهم ما عليناش الاخوان. هذا درتو غير باش يطلع ال live، غير باش نبين لكم بان اعترافات ديالتهم هما انهم منظمين، انهم كيخدموا في الخفاء، انهم عندهم استراتيجية، وانهم داروا جرائم باعترافهم هم. سمعتوهم ياك؟ سمعتوا هادشي كامل هنايا، انا ما قلت ما زدت والو من راسي. ارا نمشيو دابا عند المجرم الاخر. ها هو السخونه ابريد، ها هو السخون. اسمع اسمع السخون ابن عمي، اسمع اسمع السخون يا جدك، اسمع اسمع السخون. غادي نبداو بهادي. اللي انا خدام مع الجنون، اللي بغى يجي عندي مرحبا به، ولكن ما يذكرش ليا شي واحد اخر في المنصة ديالي. وحيد الصورة بوشتا، خلينا نتمتعوا في الصدر، نهضروا عليها، ولكن حيد التصوير. شوف الصدر كي داير، شوف حتى هي ما حشماتش. بوشتا بلاتي ميلود اختي، ميلود عينين بوشتا. شوف انا نعطيك موضوع ديرو والله العظيم الا بموضوع الساعة. شوف شوف اللي هوك هذيك القبيلة ديال هوك النايضين تيقول لك بغاو اسقاط النظام. دير الصورة ديال سيدنا وخلي هنايا المغاربة يطلعوا ويجددوا الولاء، خلي الناس تعبر على حبها لملكها وعلى مملكتها. حيد عليك هاد الصورة ديال هاد الشيء، دير الصورة ديال سيدنا تمايا، راه هذا هو الوقت. النظام راه كيهضروا على النظام ديالهم، اش جابهم للمغرب؟ لا كيهضروا على نظامنا، تيهضروا على نظامنا. كيقول سمعتوا السيد باغي يتمتع في الصدر ديال المراة مغربية، معلق مراة مغربية، بوشتا معلق مراة وكيتمتع في الصدر، وكيطلعوا شي وحدين كيزوقوه. انا كنقول لكم من هنا الفوق الاخوان، اللي كيزوق في بوشتا مشارك معاه. ملي يكون بوشتا يهدد او لا كيدير شي حاجة وشي واحد اخر او وحده surtout وحدته كيزوقوا فيه، خدامين معاه. هذه كنعطيها لكم بالتاكيد، هذه كنعطيها لكم بال garantie. هادو هما اللي كيعطيوه داك الاحساس الخاوي بانه حاكم. راه كيزوقوني، تزوقوا في كلب، تزوقوا في مجرم يتحرش ويبتز ويهدد. مع العلم ان هذه وحده اللي كتكلم كانت ضحية وما تزال تاع هذا السيد هذا. شفتوا كيفاش الضحية كتولي حتى هي مشاركة مع الجلاد؟ هذه انا ما بغاتش تفهم لي. وحده ضحية ديال ابتزازات تسب وقذف واعراض وتصاور وتشهير، ولادها، العائلة، امها، اختها، ما عرفتش داكشي كانت كتقول كاع، كتولي حتى هي مساهمة مع الجلاد. كيفاش؟ الله اعلم. هادشي راه ما فيهش شرعي. بوشتان راني مازال عند وعدي، راه ما تكلمت، راه شوف هادشي راه ما شرعيش، هادي راه زاره صافي باش نتفاهموا. انا ما زلت رجلا عند كلمتي، غنفضحك انت وما غنتكلمش على الشرع. هادشي اللي كديرو غنوصلو غدا الفيسبوك وما غنتكلمش على الشرعي، وغادي نوصلو اليوتيوب وما غنتكلمش على الشرعي. علاش؟ حيت انا راجل عندي الكلمة، وإلا كنتي انت راجل غدا ما تدويش عليا، لان الا دويتي عليا غدا انت ماشي راجل. واثبتت انك ماشي راجل لا بوشتا من الاخر، لان حاسبوك 4 ايام، 4 ايام وهما يحاسبوا فيك، بعتيهم للاسف الشديد على جال الشرعي. سمحتي في ابرنوس الخائن الانفصالي. حراكي، سمحتي في ملف ديال شرف المرأة المغربية تدوينا على من على جال الشرعي. شتي هكا حسو الهيطوكية المبردعة، هكا حسات الهيطوكي المبردع، هكا حس بعتيهم. دابا السؤال ابو شتا، كتقول لهم ال privé وال privé، علاش مسحتي كاع داك الاوديوهات اللي صيفطتي لي؟ علاش مسحتيهم؟ هذا سؤال من بعد نجاوبوا عليه، من بعد نجاوبوا عليه من بعد. خلى ليها الكتبة ديالي، خلاها الكتبة ديالي تما، مساح داكشي ديال الاوديوهات ديالو كاملين. معليش اجي نشوفوا هذه. هذه شنو هي؟ هذه من بعد. كيس كيسيك. اسمع، في المغرب ويكونوا عندنا اصوات، يكون امين العام حزب، اقسم لك بالله ما يقولش هذا الكلام. اولا ما يقولش هذا الكلام بالناحيه التربية ديالو وبالناحيه ديال الاحترام لصاحب الجلاله. وهذا الكلب، هذا اللاقط اللي جاينا غير من بريطانيا ولا من اليمن، بدا تيخرج لنا بهذا الكلام هذا. ما شتيش هذه قلت لك كاين تقصير حتى من المسؤولين. واش المسؤولين ككل واش تسمعوا هذا الكلام زعما نيتو ويرضيكم؟ يرضيكم؟ بوشتا يحاكم المسؤولين ككل، بوشتا يحاكم المسؤولين ككل. شكون معاه تما؟ المهم ديك الساعة المخزن هو اللي غيعرف شكون معاه تما. انا ما بغوش تقراو لي هادو هنايا. زيد هذا الكلام تسمعوا على المسؤولين؟ لا في الدولة الموازيه ولا استدعانا الحموشي، حنا حاضرين ناظرين قسما بالذي. كيفاش الدولة الموازيه؟ عندنا دولة موازية في المغرب؟ ها واش كتسمعوا داكشي اللي كيدوز عند بوشتا ولا ما كتسمعوش؟ الدولة الموازيه. با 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 با. هادي ما كتفهم فيها، واحمد المرود ما كيفهم والو في هادي. شتي احمد المرود ما كيعرفش شنو هي الدولة الموازيه، كيسحب ليه شي حاجة زوينة، فهمت؟ كيسحب ليه داخله في الوطنية. هادي النفزاويه ما كتفهم فيها حتى لعبه. ميرا ما كتفهمش الفرنسي اصلا، ما كتفهمش العربية، كتظن بان هذا الشيء راه زويون، فهمتي؟ الدولة الموازيه مع فيها داك الماء والواو والميم والواو والزا وكذا، الموازيه جاية، فهمتي؟ بحال داك الشيء نتاع الموز، فهمتي؟ كيتسحب لها راه المغرب، حنا المغاربة عندنا البنان والجزائر ما عندهمش البنان، حنا عندنا الموز والجزائر ما عندهمش الموز، حنا موازية وهما ماشي موازية. علاش؟ حيت حنا عندنا الموز. هكا كيفهمها احمد المرود، هكا ميرا كتفهمها. ولكن لو كان دابا شي واحد يشرح لحمد المرود شنو هي الدولة الموازيه غدا ما يصبحش معاه. ولكن شكون غيشرح ليه؟ الاستاذ ديالو كيقري له غير التدوينه، الاستاذ ديالو مشاكل وثقوب هو كوكوزا، كيقريو له غير التدوينه، عامين ديال التدوينه ومازال ما نجحش. تخيلوا معايا احمد المرود عامين وكيقرا في التدوينه ومازال ما نجحش. عامين كون دخل دار les cours ديال الطليانيه كون راه دابا B2. احمد المرود لو كان دخل يقرا الطليانيه في عامين كون راه دابا B2، كون راه دابا بحال لابروك مترجم كيترجم تما اللاجئين والمهاجرين من الايطالية الى العربية ومن العربية الى الايطالية. ها من قبل التدوينه اش غدير؟ الاستاذ ديالو مشاكل وثقوب كيقري غير التدوينه. سير جل جلاله تنحضروا معك بوشتا في صفك. حنا في دولة موازية، هنا كنسمعوا الامن، حنا مع كيفاش راكي في دولة موازية؟ غتبعوا هادي، لا تبعوها هادي، فهمتي؟ روكان يقول ويمثل بن كيران، يوسف يقول انا امثل بن كيران، تحفة يقول انا امثل اخنوش. حنا مواطنين عاديين، ما تاثرنا، ما قرينا مزيان، ما عندناش. دابا ملي ما مأطرين ما قاريين مزيان، لاش دايرين القوق للمغاربة؟ انا بغيت نفهمها هادي. دابا نتوما ملي عارفين راسكم ما قاريين ما مأطرين، اش دخلكم في هادشي؟ سيروا عند اللي قراو يقريوكم. دابا ملي لومي مع وحده ما قارياش ما مأطراش، مع واحد قال لك خارج من الخامس، مع واحد هذاك مشى مسكين، هذاك تفك، الله يجيب له التيسير لما نذكر سميتو باش ما يعيطوا له غدا عاود يجيبوه. واحد السيد مسكين الله يذكره بالخير مشى هرب بجلدي، ماشي غير هو، هربوا شي 4 ولا 5 هاد السيمانة الاخوان. من بعد نقول لكم شكون، حيت دابا غير يحركوا التليفون ترجعوا راه جبدكم مع بعصوص. راه داروها لجاستمي ماشي مرة ماشي جوج، هي معانا جاستمي. الا راكي معنا اختي الله يحفظك، لا غالب الا الله. خير الله الا والشهادة لله، الا كانت ايه الا كانت لا لا. واش ملي كنت كنجبدكم هكذا كانوا كيعيطوا كيقول لك رواحي غدا ضروري خصك تحضري معنا راه ابعصوصه، كيقول لنا راه كنت تساليتو، قولي لي ايه ولا لا الا كنتي هنا. قبيلة كانت، دابا يمكن ما حلوش كاين. سير. عندنا الشواهد، ما عندنا دكتورة معنا واحد تيقول سميتو دكتور، ولكن اختي سمحي لي، عندنا حب الوطن ما تاثرنا اللي باقي مخلينا معاهم هنا، ولكن عندنا حب الوطن. انا je suis fière، انا نفتخر براسي الا مشيت على بلادي للحبس. je m'en fous واحد يسب مالكي. كيفاش تمشي لبلادك للحبس؟ علاش تمشي للحبس؟ علاش؟ انا ما فهمتش. دابا نتوما ضروري حب الوطن معاه الحبس، انا ما فهمتش هاد حب الوطن معاه الحبس، انا ما بغاش يتفهمني انا هادي. حب الوطن يعني انك تكوني مزيان، تعيشي مزيان، وليداتك مزيان، تعيشي في الفرحة في السعادة، راكي في الوطن ديالك. ما فهمتش انا الوطن والحبس. انا بغيت نفهم هادي كي كيديروا يبرمجوكم هاد الاميين تربطوا حب الوطن مع الحبس. انا والله ما فهمت. حب الوطن عندك واحد السيد سب الملك ديالنا، اجي يا حب الوطن، اجي وسيري دعيه، هذا هو حب الوطن والمواطنه، patriotisme و l'esprit citoyen. هذه هي. اجي الا مولاتي. واش نتوما عندكم داك الشيء مقلوب ولا كتبيعوا وتشريو في عباد الله؟ كنت غتمشي للحبس. دابا هادي كتسخن لشي وحدين يقدروا يكونوا في الواقع، لان هادي دابا كتهضر، هادي راه تقدر تلقاها يمكن كاع ما عرفت لا علاقة بالوطنيه، هي كتسخن كتشحن عباد الله باش يكرهوا داك السيد لواحد الدرجة، باش الا تلقى شي واحد في باب الحد ولا يدير فيه شي حاجة. هذا هو اللي خطير، هذا هو اللي خطير في الامر. منصة بوشتا منصة ديال التجيش والتحريض، ها انتم غتسمعوا. وقسما بالله انا كنقسم لك يمينا، عندي 56 عام، كنقسم لك يمينا لو كان قدامي انا مراة قسما بالله حتى ندخل معاه موس سيدتي الدولة، سيدتي الدولة، هذا ال live الا كان منقول في منصات اخرى، المؤسسة نتاع الدولة، الا كان شي واحد فيكم هنا يا اما بالصدفة يا اما في اطار الخدمة نتاعته، هاد الجيش والتحريض على قتل واحد السيد اجنبي هنا في المغرب.